اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات مساءكم كروي. النهارده بقى يعني حلقه المفروض ان احنا بنقول فيها ملخص الاسبوع الكروي والكلام ده، بس الاسبوع ده يعني كان ماتشات وديه دوليه ملهاش اي 30 لازمه، وشفنا ان كريستيانو جاله كورونا ومش عارف مين جاله ايه ومين جاله ايه. طبعا احنا مش جايين نهري في الكلام ده كله، احنا النهارده معانا حاجه جديده قوي. معانا اوسخ 11 لاعب جم في تاريخ كرة القدم. عارفين الجزارين معروفين ان هم بتوع لحمه، لكن المره دي احنا معانا حبه جزارين، او بمعنى اصح 11 جزار جوه الملعب. بقول لكم احنا بنهري كتير ليه؟ ما تيجوا نشوف. رجعنا لكم تاني عشان ناخد الليسته دي كده لاعب كده نفرزهم وايه ونشوف مين هم. معانا في المركز الاول اللي يستحق لقب الجزار بجداره. يا جدعان الراجل كان بيخش الملعب في جيبه رموز الساطور كده، اوعى تديله وعبيه. المهم ان احنا معانا اول واحد وهو جيراردو بويا الكولومبي اللي كان بيلعب في بوكا جونيورز. الراجل ده يا جدعان واخد 45 كارت احمر كاكتر لاعب اتطرد في تاريخ كرة القدم، وكمان بعد ما خلص كوره كلاعب راح وبقى مدرب، راح اتطرد مرتين. اللي هو انا بحب الطرد، حد يطردني يعني ما مش في حدش فاهمه. واكتر موقف مشهور للراجل دوت هو لما كان دخل في فريقه جون. اقولها لكم ازاي. هو الراجل فضل يعترض على الحكم 10 دقايق كاملين، اللي هو يعني انت بتعمل ايه يا معلم؟ ده كده كان المركز الاول. معانا بقى في المركز الثاني اللعيب اللي احنا كلنا طبعا هنتفق عليه، وهو سيرخيو راموس اللي بيلعب في ريال مدريد الاسباني. طبعا احنا يعني هقول لكم راموس معروف بتدخلاته العنيفه والغشيمه، وهو عامل زي البلدوزر في الملعب، بيخش يشيل. طبعا احنا مش هنتكلم عن كل دوت، احنا هنتكلم ان هو واخد 27 بطاقه حمراء. لو احنا جينا اتكلمنا عن اشهر موقف ليك في كرة القدم، وهو ساعه لما خد صلاح هوبا سوبر سوبليكس ونزل بيه على الارض، كسر له كتف الراجل في ماتش نهائي اليويفا تشامبيونز ليج السنه اللي قبل اللي فات. وهو كمان واخد ريكورد ان هو اكتر لاعب مطرود في اليويفا تشامبيونز ليج. ومعانا بقى في المركز الثالث النهارده وهو اديجر ديفيس، اللاعب الهولندي السابق كان بيلعب في يوفنتوس. يا جدعان الراجل كان مشهور طبعا، او احنا اللي يفتكروا هو الراجل كان على طول مشهور بنضارته اللي هي بتاعت السباحه دي. الراجل ده كان عامل زي البوديجارد، كان بيخش كده اللي هو ايه شبح اقول لك ايه. الراجل ده يا جدعان واخد 25 كارت احمر في مسيرته كلها. طبعا ده كده كان معانا في المركز الثالث. ومعانا بقى في المركز الرابع هو الاورجواني باولو مونتيرو، لاعب يوفنتوس السابق اللي قدر يعني اقول لكم ايه، قدر يموت خصومه حرفيا. اللي كان بيخش عليه كده بيطلع السكينه الراجل واخد 21 كارت احمر في مسيرته كلها. وطبعا هو كان يعني اقول لكم هو جزار، قصدي لاعب. معانا بقى في المركز الخامس اللي احنا كلنا ما كناش نتوقع يكون في ليستنا النهارده، وهو فرانشيسكو توتي الايطالي لعيب روما، او اللي هو مستر كابيتانو لروما. احنا طبعا هتقولوا لي ازاي فرانشيسكو توتي معانا في قائمه اوسخ 11 لاعب. اقول لكم لا انتوا عارفين الراجل ده واخد كام كارت احمر في مسيرته؟ هقول لكم واخد 15 كارت احمر. يا جدعان الراجل كان عظيم، بيخش والنبي يا كابتن اديني كارت احمر، محدش فاهمه الصراحه. وهوبا بقى نشوف معانا في المركز السادس يا جدعان هنلاقي الايرلندي روي كين. هو اللي كان مشهور جدا بانه سهل استفزازه، ان لو اديته كده خبطه كده في الجنب ولا ايه تلاقيه استفزه وغل فيه كده هكلك. الراجل ده يا جدعان بسبب عصبيته يعني اخد 12 كارت احمر في مسيرته كلها. ولو جينا بقى بصينا مين معانا في المركز السابع هنلاقيه الفرنسي المخضرم زين الدين زيدان، اللي قدر ياخد 12 كارت احمر في مسيرته كلها عشان يمسك ماتيراتزي في نهائي وورلد كاب في 2006 وياخده بينطحوا كده براسه في صدره، علشان نشوف واحده من اسوأ اللقطات في كاس العالم لزين الدين زيدان، عشان يكون اول لاعب فرنسي طرد في نهائيات كاس العالم. عشان كده يكون محطوط معانا في قائمة أوسخ 11 لاعب. لو جينا بقى نقلنا للمركز الثامن معانا هنلاقيه هو البرتغالي بيبي، لاعب ريال مدريد الأسبق ولاعب بورتو الحالي. وهو كان عامل دويتو كده ابن لذينه مع سيرخيو راموس، اللي هو ايه، راموس خد كارت احمر والنبي يا راموس خدني معاك بقى لحسن انا ما ينفعش اكمل في الملعب من غيرك. الراجل ده واخد 12 كارت احمر في مسيرته كلها. هو يعني بسبب دوت ريال مدريد كان بيخسر كتير قوي من ماتشاته بسبب عنف سيرخيو راموس وبيبي. وطبعا اشهر لقطه لبيبي وهي لما ميسي وقع على الارض وهو دهس ايده برجليه، كانت واحده برضو من اسوأ الاشكال اللي شفناها في ارض الملعب من بيبي قدام ميسي. كده هنحطه معانا في لستة اوسخ 11 لاعب.
وطبعا هقول لكم على ايه معانا في المركز التاسع، اللاعب المخضرم الاسباني دييجو كوستا صاحب ال11 طرد اللي قدر. يعني هقول لكم ايه، الراجل ده مهاجم، فالمفروض ان دوره انه يخش جوه منطقه الجزاء فيخبط حد بتاع على الخفيف كده عشان ياخد ضربه جزاء، فاول من على ال 18 بتاع حاجه كده جميله. لكن الراجل ده لا، هو الراجل ده بيخش يتف في وش المدافعين، واشهر حاجه شفناها ليه كانت تفته في وش راموس مره في الديربي. طبعا لو كده احنا خلصنا المركز التاسع، تعالوا نشوف مين معانا في المركز العاشر. هنلاقيه هو لويس سواريز، لاعب اتلتيكو مدريد الحالي وبرشلونه السابق، اللي قدر يعض مدافعين بيقفوا قدامه، مشهور جدا بالعض. واكتر عضه مشهوره ليه كانت في كاس العالم قدام ايطاليا لما عض كليني في كتفه هنا هو هنا هو كده بالظبط. تمام. لو جينا بقى بصينا على المركز ال11، طبعا المركز ال11 هو اقول لكم ايه، مفاجاه لكل الناس اللي بتتفرج. المركز ال11 يا جماعه هو دييجو ارماندو مارادونا الارجنتيني، اللي دخل معانا الليسته بسبب موقف عمله. موقف ايه؟ هو اصلا الراجل مليان بلاوي، بس انا نقينا له موقف واحد نتكلم عنه، وهو موقف انه لما كان في مره بره الملعب، كان قاعد في بيته، يعني قاعد كده في بيته مع مراته وعياله وبتاع، الدنيا حلوه. المهم قاعدين، صحفي جاله قال له بقول لك ايه، انا عايز اعمل معاك انترفيو. قال له لا. قال له والنبي يا كابتن مارادونا بس انترفيو كده في السخان. قال له لا. راح الراجل زن عليه تاني، راح الراجل مارادونا يعمل ايه؟ مارادونا يخش بيته ويجيب مسدس ويضرب على الصحفي عشان يصيبه اصابه خطيره. وبكده نكون اثبتنا لكم ان في كرة القدم في كمان جزارين زي ما في جزارين لبتوع اللحمة. وبكده نكون وصلنا لاخر حلقة النهاردة من مساءكم كروي. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب وشير، وتنزلوا تحت في الديسكريبشن هتلاقوا صفحنا في فيسبوك تويتر انستجرام، وكمان في لعبة فانتسي. ما تنسوش تدوسوا تخشوا لنا تعملوا لايك وفولو حبة الهاشتاجات دي، وبعدها هتلاقي على اليمين كده زر اسمه زر الجرس او الرنج. تمام. ما تنسوش تفعلوا لنا، ويلا باي باي.